إيه انت بتعرفي انه انا بحياتي ما حفظت غنية احفظ قصيدة. ولو ما بتتذكر أقول أحبك يا قمري آه لو كان بإمكاني. وأنا لا أملك في الدنيا إلا عينيك وأحزاني. لك إيه؟ لماني حافظها. لكك حافظها. ايه صهري القصيدة كثير حلوة، كملنا إياها. ايه ايه صهري خلينا نسمعها. بس يا جماعة يعني أنا ماني متمكن منها منيح. إيه قول لجيب قول، هي أول مرة بسمعك عم تحكي شعر، قول لشوف. هل أرحل عنك وقصتنا أحلى من عودة نيساني، أحلى من زهرة جاردينيا في عتمة شعر إسباني. يا حبي الأوحد لا تبكي فدموعك تحفر وجداني، فأنا لا أملك في الدنيا إلا عينيك وأحزاني. الله الله يا نجيب.